يا عمري ال headshot، يا عمري ال damage، يا عمري. Nice shot. يا ويلي. Enemy down. يا كفو. السلام عليكم ورحمة الله. بداية اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. رجعت لكم بمقطع جديد، مقطع جدا اسطوري، فعلت HDR زائد 60 frame، وانا طورت ال M4 الثلجي للمستوى تاثير ال damage. يا اخوان HDR زائد 60 frame زائد تاثير ال damage الثلجي شيء جدا اسطوري. كمان في kill ات اتحداك اذا شايف مثلها بالمستودع. اتمنى دعم المقطع بال like، المو مشترك بالقناة كمان يشترك فعل زر الجرس. اتمنى لكم التطبيقات، ربي يسعدكم ومشاهدة ممتعة. طبعا يا اخوان مثل ما تشوفون اعلى دقة HDR مع 60 frame، واول مرة كمان بجرب ال damage ال M4 الثلجي مع ال headshot. عن جد شيء طرب. شاهد ال room الاخير متعه اسطورية. The blue team has scored for the first يا ويلي time. يا ويلي. يا عمري. Target down. يا كاش تفضل تعال. Enemy down. يا عمري ال headshot، يا عمري ال damage، يا عمري ال M4. Reloading. No mercy. ما عندي Cover طلق، me. اسف reflex. Reloading. يا اخوان وربي متعه ال M4 الثلجي مع ال HDR، متعه. Cover me. Dead. Reloading. يا عمري الوحش. Cover me. Killed. يا عمري. Reloading. Nice shot. يا ويلي يا ويلي على ال damage، يا ويلي. Cover me. يا عمري reflex الوحش. يا ما لحقت اضرب. وحش وحش طلع وحش. سد لي دينك. Enemy down. يا وحش. طبعا يا اخوان صديقي reflex لعب 90 frame للتذكير للناس اللي ما بتعرفه. والله اعطيتك headshot يا وحش صدقينك. الوحش. والله اعطيتك head. يا عمري ال reflex. يلا يا اخوان نعطي وضعية حبيبي والله. of the match is over, and the blue team is in the lead. يا بلا يا بيضة. لك ما يموت. Cover me! يا وحش. يا وحش يا اخوان، عم اعطيه damage مجنون والله. يسعد دينك على ال dodge. Room اجرامي يا اخوان، وربي room اجرامي. يا عمري على ال jump. يا بيض موت. Enemy down! يا وحش موت يا اخوان، موت، ما عم يموت سعدينو. 90 frame بجنون هي، مو 90 frame ضيم. يا اخوان 3 دقائق راح افاقوا بالكلات، عدد مو طبيعي. تعال تعال على ال dodge، تعال على ال dodge الصحي، تعال. Enemy down! تعال يا تعال. كفو. تعال تعال دري تعال. كل هال damage 290. Killed! 290 يا اخوان وربي. Reloading! اسحب الخصم. يا على الدمجة اللي عم يعطيه له، بس ما عم ينزل. يا ويلي يا ويلي، وحش reflex وحش. Target down! انزل ضلعي انزل، دخل drop shot الله. بيلعب. Drop shot على فكرة نقذني يا اخوان اللي كان بشني. Cover me! يا طلقتين. وحش وحش وربي وحش. Room استمتاع لدرجة. Nice shot! يسعد ربك. يا اخوان اعطيته damage نار، صح ما في headshot بس damage نار. يا عال damage يا reflex، حرام وربي حرام. Dead! يا وحش يا اخوان، الاستمتاع انه عم نلعب full push انا وياه. Reloading! The يلا red بحاول اجيب team اخر kill. leads with 30 seconds left. No mercy! يا صدقني. وحش. كان اكل headshot وكثير damage، عم اعطيك كثير damage ما عم ينزل حبيب والله. Killed! تعال يا تعال. بيض. تعال لك دري تعال. Blue team victory. يا اخوان مثل ما شفتوا damage اسطوري، عم اعطيه 3 headshot بس ولكن ما عم ينزل. ما بعرف لانه هي HDR بالمستودع او يمكن ما عندي شحنه كثير بالجوال، فطبعا يا اخوان راح احذف اللعبة وارجع انزلها من جديد عشان الدمج الوهمي، ولكن room اسطوري مع الدمج ال M4 الابيض او الدمج الثلجي، شيء يعني من الاخير اسطوري يا اخوان. كمان الخصم يعني reflex ما شاء الله عليه، لعب 90 frame ولعب 5 اصابع بالمستودع قطاعه، aim و كله headshot. فطبعا يا اخوان اتمنى دعم المقطع بال like، المو مشترك بالقناة كمان يشترك، اعطوني رايكم بالفيديو، اعطوني رايكم بالجودة. اتمنى لكم اطيب الاوقات، ربي يسعدكم، احبكم جميعا في الله، سلام.